أهلا وسهلا. عليكم السلام. Diplomatik gayretlerimizi İsrail'e yaptırım uygulamalarının artması için yoğunlaştırmalı, İsrailli yetkililerin adalet önünde hesap vermeleri için uluslararası hukuk mekanizmaları kullanılmalıdır. İsrail'in ekonomik olarak da sıkıştırılması gerektiğine inanıyorum. Daha önceki tecrübeler bu tür adımların netice verdiğini gösteriyor. İslam alemi İsrail'in bu yayılmacı emellerini boşa çıkaracak dirayete ve imkana Allah'ın izniyle sahiptir. Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. کلمات نسل کشی را پایان نمیدهند. باید متجاوز را منزوی کنیم. تسلیحات و تأمینات مالی او را قطع و رهبرانشان را در دادگاه‌های عدالت پاسخگو نماییم. لنتضامن فعلا وعمقا مع انفسنا. حمله به دوحه بسیاری از معادلات و تفکرات اشتباه را دگرگون ساخت و نشان داد که هیچ کشور عربی یا مسلمانی از تجاوز رژیم تل‌آویو در امان نیست. فردا میتواند نوبت هر یک از پایتخت‌های عربی و اسلامی باشد. او لا جواب فنحن ايضا راضون. باید مجازات و پاسخگو کردن متجاوزان آغاز شود. التي طالما كانت وأشدد هنا على أن الحلول العسكرية وإجهاض جهود الوساطة والاستمرار عوضا عن ذلك في محاولة فرض الأمر الواقع بالقوة الغاشمة لن يحقق الأمن لأي طرف. وفي هذا السياق ستواصل مصر دعمها الثابت لصمود الشعب الفلسطيني على أرضه وتمسكه بهويته وحقوقه المشروعة طبقا للقانون الدولي، والتصدي لمحاولة المساس بتلك الحقوق غير القابلة للتصرف سواء عبر الأنشطة الاستيطانية أو ضم الأرض أو عن طريق التهجير أو غيرها من صور اقتلاع الفلسطينيين من أرضهم عبر استخدام عناوين ومبررات لا يمكن قبولها بأي حال من الأحوال. وقد أصبح لزاما علينا في هذا الظرف التاريخي الدقيق إنشاء آلية عربية إسلامية للتنسيق والتعاون تمكننا جميعا من مواجهة التحديات الكبرى الأمنية والسياسية والاقتصادية التي تحيط بنا، حيث أن إقامة مثل هذه الآلية الآن يمثل السبيل لتعزيز جبهتنا وقدرتنا على التصدي للتحديات الراهنة واتخاذ ما يلزم من خطوات لحماية أمننا ورعاية مصالحنا المشتركة. إننا ندين بشدة هذا العدوان ونطالب المجتمع الدولي بتحمل مسؤولياته ومحاسبة إسرائيل على جرائمها وعدوانها المتكرر ضد شعوبنا وأمننا، وندعو في هذا الصدد لاتخاذ إجراءات عملية ورادعة لمنع تكرار مثل هذه الاعتداءات. ظل العدوان الإسرائيلي المتواصل على فلسطين والمتكرر على دول عربية وإسلامية وآخرها قطر، لا يمكن للحكومة اليمينية المتطرفة في إسرائيل أن تكون شريكاً في الأمن والاستقرار في منطقتنا. الأمر الذي يتطلب موقفاً عربياً وإسلامياً حاسماً وتدخلاً من الولايات المتحدة ومجلس الأمن الدولي لوقف هذه الممارسات المارقة من دولة الاحتلال. تتمادى الحكومة الإسرائيلية في هيمنتها لأن المجتمع الدولي سمح لها أن تكون فوق القانون، وعلينا نحن في العالم العربي والإسلامي أن نراجع كل أدوات عملنا المشترك لنواجه خطر هذه الحكومة الإسرائيلية
المتطرفة. ولا بد أن تخرج قمتنا اليوم بقرارات عملية لمواجهة هذا الخطر، لوقف الحرب على غزة، لمنع تهجير الشعب الفلسطيني، ولحماية القدس ومقدساتها، ولحماية أمننا المشترك ومصالحنا ومستقبلنا. العدوان على قطر دليل على أن التهديد الإسرائيلي ليس له حدود. ردنا يجب أن يكون واضحاً، حاسباً ورادعاً.